Voilà, راكم تشوفوا طبيعة، ثلج راح، 15 degrés، الخريف ما كانش شتا الخريف. واش درتو لي ال cadeau تاعي ولا مازال؟ نوال هذا كلمني صاحبي قاوري باش يقول لي joyeux Noël، هما هكذا يكلموا. قلت له ما بقى نوال ما والو، راه joyeux Noël ديناه، Noël ça y est ولا حلال. قاعد يضحك، النوال تاعكم ديناه ça y est ولا نوال حلال تاعنا. هاي السلام عليكم.